السلام عليكم خوتي، toujours راكم في محل اثاث ثقه. اليوم جبنا لكم chambre bois hêtre، حاجة bois dur، سميناها présidentielle، حاجة من نوع رفيع، bois dur، حاجة من نوع رفيع. خوتي دوك نوريها لكم. بسم الله، نبداو بالباب الاولى. الباب الاولى درنا لها ربعه les étagères، فيها خمس طبقات. ال côté تاعها هنا خدمناه 60 costume tailleur داخل هنا، ما يتكرفش، كيما تحطو كيما يبقى. نعاودو نقولو la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها درنا لها trois séparations plus deux côtés خمسه، وحده pour homme والزوجه، هنا pour femme. هنا خدمة بال multipli، حاجة dure على حسب ال chambre كيفاش تكون. نزيدو لكم ال troisième porte، كيف كيف أربعة les étagères، خمس طبقات. La finition خاوتي ما نحكيلكمش، هاي ليك. هذا هو ال bois dur، هذا bois hêtre. خاوتي نزيد نوريكم البوك تاعها. خدمنا ال grand dossier تاعها في 1 mètre 80، le lit تاعها يجي 1.60 على 1.90. خدمناه anti-tache وخدمناه la couleur تاع الزجاج noir. نوريكم ال petit dossier تاعها، هاوليك مخدوم كاع bois hêtre. La finition خاوتي ما نحكيلكمش، هايليك. وال côté تاعها خاوتي شوفوا الله يبارك فيك قدمت وكاع bois hêtre. على حساب la garde-robe، كيما تكون la garde-robe يكون البوك تاعها وتكون la coiffeuse تاعها. نوريكم la table de nuit تاعها، هاي ليكم. درناها بالرايه تاع الترك، la finition هاي ليك، ال ferrage تاع الاتيبان، قاعة زجاجيه تخرج على حساب la couleur تاع البوك. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها هاي ليك خاوتي، درنا لها ستة les tiroirs، toujours بالرايه تاع الترك. وخاوتنا تاع الباشا demandaو منا la coiffeuse على ما تخدموها لناش بالبوف. حنا درنا الطلبيه تاعهم وفينا بالعهد تاعنا وقلنا لهم بلي نخدموها لكم. اليوم خدمناها لهم، درنا البوف تاعها spécial. La coiffeuse تاعها فيها 1 mètre، كي تنحي البوف تاعها تولي لك style bureau. و la finition خاوتي هاي ليكم. حاجة bien finie و bien propre. وخدمنا ال coupe تاعها style مرسيدس، حاجة من نوع رفيع. خوتي هذه ال chambre عند اثاث ثقة، bois hêtre bois dur، حاجة من نوع رفيع. انا دايرنا السعر تاعها ب 19800. عند اثاث ثقة دائما تلقاو حاجة. واش نقول لكم خوتي، راكو جيتو وشفتوا بعينيكم، وحنا ان شاء الله ماذا بينا تزيدوا تجوا عندنا وتشوفوا. هذه ال chambre درنا 19800، زدنا لها ال pack promotion. هذا ال pack واش فيه؟ فيه matelas D 30، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايد، مسند، وبوف تاع الريش. هذا السعر اللي نديروه حنايا نتحداكم تلقاوها في السوق. هذا السعر حنا درناه 3 ملايين برك، باش المشاهد تاعنا اللي يتابع فينا في الصفحة دائما معنا ان شاء الله يربح معنا، وان شاء الله تجوا تزورونا في اثاث ثقة. واش نقول لكم خوتي، زورونا في الصفحة، زورونا في اليوتيوب، وكثرونا les j'aime، والسلام.